لقيت لقيت بيتنا. شوفوا هذا شلون طير حلو، أرفلي، طيرة بنت هضيمة، جناحه مكسور، واحد شامرة، عظيمة والله. حتى هذا شو أسوي بيه؟ ذبه؟ يعني هذا يعدي الطيور إذا أخليه ويا طيوري؟ شلون هذا يعدي إذا أخليه؟ منتظر جوابكم. إذا انطيته أكل خطيه ياكل. شوف خطيه، شوف ما يطير والله، بيه عليه والله هضيمة حساء.